السلام عليكم ورحمة الله. اليوم نشوفو التصحيح ديال التمرين الثاني اللي هو هذا. نشوفو كيفاش نقدرو نرسمو هاد المدينة من هاد الزاوية. أول حاجة غادي نكريو فيشي جديد العبار ديالو 1000 بيكسل على 1000 بيكسل، ونشوفو لي زوبسيون اللي عندنا، واش 1 بوان ولا 2 بوان ولا 3 بوان. نورك على كونترول شيفت اي باش دار لي البيرسبكتيف. عندنا هاد الأولى، نمشيو لافيشاج، كاين عندنا 1 بوان، دونك هادي ما تتشبهش لهادي، ما تتشبهش ليها. نمشيو ل 2 بوان، تقريبا تتشبه لها، يعني عندنا هاد الفاس من هنا وهاد الفاس من هنايا، يعني نفس الشكل ديال هادي. وعندنا عاوتاني 3 بوان، لاحظنا 3 بوان ماشي مكتشبهش ليها، دونك عندنا بحال واحد المجسم كاين لتحت. اذا غنخدمو ب 2 بوان، غنديرو افيشاج بيرسبكتيف 2 بوان. واخا هادي المسألة الأولى، دونك لقينا الشكل المناسب اللي غادي نخدمو به. تاني حاجة خاصني نشوف منين واش هاد الشكل غادي يبقى بحال هكدا ولا غادي نغيرو. إلا لاحظتو تقريبا الزاوية اللي كنشوف منها أولا اللي كنشوفو منها هاد المدينة جات شوية الفوق، ما جاتش هنا لتحت. انتبهو باش نشوفو الفرق. غنمشيو للبيرسبكتيف، عندنا هاد لي غوبير، الزاوية اللي كنشوف منها المدينة بحال هكدا راه ماشي هي هادي وماشي عاوتاني هي هادي، دونك هنا كاين الفرق. دونك هنا غنشوف نكون قريب لهادي بحال هكدا، تقريبا لي غوبير غيكون عندي بحال هكدا. اذا بحال انا كنشوف من الفوق، بحال انا فوق شي موب، فوق شي موبل ما عاليش بزاف، هي اللي كنشوف منه هاد المدينة اولا هاد الكروازمون. دونك تقريبا غيكون بحال هكدا. دابا اول حاجة شنو غادي نرسم؟ غادي نرسم لي بولفار، الشوارع، نبدا بهم من الاولين، نرسم لي تروطوار، وديك الساعة نرسم لافي. باش نرسم المدينة اولا نرسم الأرضية كنختار بعدا كنسيليكسيوني لتحت وكناخد واحد الريكتونغيلير غترسم بحال هكدا. نقدر نرسم فوالا، دونك اللون ديالو غادي يكون كري تقريبا بحال هكدا، ومفيش الكونتور. انتبهوا معايا، مخصنيش نستعمل الكونتور باش يبان داكشي اللي كنرسمو 3D. الا درنا الكونتور يبان انه كارطوني بحال مرسوم بالقلم. دونك نصوب تاني. تاني حاجة واش غادي نصوب، نزومي ونصوب باساج بييطون، يعني هذا نرسمو هنايا. شنو نمشي ندير؟ ريكتونغيلير، ناخدو بالبيض ونرسم باساج بييطون. فوالا، دونك هو هذا. دونك غنديبليكيه نقص منه واحد شويه. داك دونك انا صافي باساج بيطون نصوب نزومي ناخد واحد ريكتونغيلير ونرسم عاوتاني. صوب ناخدهم بلورانج، يعني ناخد لوتي دو سيليكسيون ونديبليكي. تابعوا معايا، نحاول نديبليكي داكشي مقاد. كونترول دي كونترول دي كونترول دي كونترول دي. داك
دونك نمشي للبارتي الثانية، ندير نفس الطريقة، تابعو معايا بقيت نخدم هنايا. ناخد لوتي دو سيليكسيون ديبليكي، كونترول دي كونترول دي كونترول دي كونترول دي. داك دونك نصيفط الباساج بيتون باش غادي نبدا نرسم الموبل الاولاني، الموبل اللي عندي هنايا. دونك شحال عندي من موبل؟ 1 2 3 4 عندي 1 2 3 4 5. داك شنو غادي ندير؟ الموبل انتبهوا معايا، الموبل يعني كنرسم هاد الجي ترسم هاد الجي، وهذا تيكون لتحت يعني البرسبكتيف الثانية، يعني نفس الطريقة نخدم بهم كاملين. اما ارسم هاد لي زانترفاس كاملين يعني هاد لافاس ونبدا نرسم لافاس الثانية. غادي نمشي اول حاجة نسيليكسيوني هاد لافاس وناخد ريكتونغيلير نرسم، فوالا ناخدو بالمارو، فوالا غنمشي نسيليكسيوني هنايا وناخد ريكتونغيلير اخر، انتبهوا معايا دائما نحاول ناخد اللون يكون مختلف عليه شويه بحال ضرب فيه الظل، يعني تيكون غامق عليه باش يبان لينا انه راه 3 دي. فوالا نرسم عاوتاني، نقدر نرسم لا تخوازيام فا الشكل الثالث باش نكمل ليموبل. تابعوا معايا، نقدر نبدا من هنا، فوالا نقدر ناخدو بلون اخر مثلا بحال هكذا. دونك انا صايبت ليموبل الاولاني، رجع لهنايا نحاول نكمل هادو، نزيد سيليكسيوني هنايا ونرسم لي زوطخ، نرسم واحد بحال هكذا ونرسم واحد اخر بحال هكذا ونرسم واحد اخر بحال هكذا. نغير ليهم الالوان باش يبانو مزيان، نسيليكسيوني هذا تقريبا بحال هاد الشكل اولا قلل منه. ناخد هذا نقدر ندير واحد المسألة مزيانة باش تسهل عليا الخدمة. ناخد هاد الشكل اللي عندي هنا نجليسيه ونديه لوطخ كوتي، نغير ليه اللون ديالو، نرسم ايموبل اخر. نقدر ندير واحد المسألة مزيانة، نقدر ناخد هاد ليماج نستعملها هنايا نجليسيها هنايا، ومن بعد ديك الساعة ناخد الالوان بلا بيبيت باش نجيبها كما هي. دابا خديت الصورة ديالي ونقدر ناخد لا بيبيت ونخدم ترونكيل في نفس الوقت بلا ما نبقى نعاود نحل صفحة اخرى نشوف الشكل. نقدر ناخدها بنفس اللون، هادي حتى هي بنفس اللون. دونك الا لاحظتو كنعاود نفس الاشكال نفس الادوات كنعاود نخدم بهم. زومي ورسم عاوتاني لي موبل الاخرين،
ناخد لا بيبيت نرسم عاوتاني. انتبهوا معايا، هاد الموبل هذا خصو يجي من مورا الموبل الاخر. دونك نوريك على الت، نوريك على كونترول و القوس فيرمي. لاحظتوا هو رجع للخلف. دونك رسمت الموبل الاخر، حتى هو نفس المسألة. كونترول و فيرمي ديال القوس. دونك هو رجع هنايا للخلف. دابا غادي نشوف كيفاش نكمل. نختار لانترفاس الثانية ونفيناليزي، نبدا نفيناليزي الاشكال ديالي. دونك صوبت هذا، نصوب عاوتاني هذا، ثاني هذا، نصوب عاوتاني هذا، تابعوا معايا، نرجعو للخلف. فوالا هذا تا هو، كنسيليكسيوني ندير ليه هاد اللون، هذا حتى هو. شنو تيبقى ليا عاوتاني؟ دونك هذا سالينا منو، هذا سالينا منو، هذا سالينا منو، هذا سالينا منو، هذا نورمالمون خصو يكون يقعد هكذا. نصيبو هاد لانترفاس هنايا. دونك نسيليكسيوني هادي، هنا كيحتاج شوية التركيز. ناخدو نفس هاد اللون، الت كونترول هكا. دونك صوبنا هذا حتى هو. خصني نصوب الفوق ديال هذا. باش نصوب الفوق ديال هذا خصني نسيليكسيوني هادي وناخد ريكتونغيلير نصوب. هنا إلي بريفيرابل أني نزومي باش نعرف شنو تندير. دونك نسيبريمي ونعاود. هو هذا نقدر نعاود نقادو واحد شوي. نحاول ناخدو في لاغيير، اولا هذا ناخدو لقدام. فوالا هذا نقدر نهبطو بحال هكدا شويه، هذا نقادو معاه. دونك انتبهوا معايا، مسألة الفينيسيون راه مسألة مهمة بزاف. راه الديزاينر، الفرق ما بين ديزاينر و ديزاينر هي الفينيسيون. الخدمة ديالك إلا كانت مفينية مزيان راه كتميزك على باقي لي ديزاينر الاخرين. راه هذا سر من اسرار النجاح، ان الانسان كيخدم واحد الخدمه اللي هي متقونه.
ناخد رسم ايموبل اخر، ولا رسم الكمالة ديال هذا. ناخد نفس هاد اللون، نحاول نغمقو واحد شوية باش يبان الفرق. فوالا. دابا نقدر نرسم هاد الايموبل الطويل. تابعو معايا، نجي نبدا تقريبا بريسك من هنايا. فوالا. ناخد نفس اللون، نجي هاد الكوتي، ناخدو بنفس هاد اللون. بيان سيغ نرجعو الخلف، وهذا حتى هو. حاولوا دائما تستعملوا لي راكورسي كلافي، هما اللي كيسهلوا الخدمه. اما الا ما استعملتوش لي راكورسي كلافي، اما الا ما استعملتوش راكورسي كلافي غادي تجي الخدمه شويه ثقيله. دونك انا صاوبت هاد لابارتي، دونك نصاوب هاد لابارتي رابيدمون. غنبدا بهاد لي زيمون، نصاوب مثلا هذا، نصاوب من وراه هذا، نصاوب من وراه واحد قصر منو شويه، نصاوب واحد طول منو شويه، نصاوب واحد بحال هكدا. بيان سيغ ناخد لا بيبيت نخدم بالالوان. نصاوب لوطخ كوتي ديالهم. فوالا. نصاوب هذا حتى هو. هادو نصاوب غير هذا. روتور، روتور، هذا حتى هو روتور. هنا بقى ليا ان بروبليم، دونك هذا خصو روتور حتى هو. فوالا. بالنسبة لهذا نقدر نلصقو مع هذا. غادي يبقى ليا هاد لي موبيل وهذا. بيان سيغ نقدر نجي تقريبا نبدا من هنا مثلا، نرسمو بحال هكدا، وعاوتاني نرسم الآخر خاصك بحال هكدا. نستعملو الألوان، ندوزو لوطخ كوتي ونرسمو الانترفاس التانية ديال المنيو. وهادي حتى هي بحال هكدا.
نقدر هي الفكرة صراحة لي بريفيرابل نرسمو الموبلات اللورانيين عاد باش نرسمو الموبلات للقدام، مي سي با كراف. دائما خصنا نحاولو تكون عندنا الخدمة منظمة. دونك نهبطو لتحت وفوق، تمايا حتى هذا سون روتور. دونك انا صوبت لا فيل ديالي، هنا إلي بريفيرابل أنني خصني نفيني هادشي كيما قلتلكم، هادشي خصو يتفينا. دونك كنوريكم غير لا ميطود، هادشي خصو يتفينا مزيان باش الخدمة ديالي تبان حسن من الخدمة ديال أي واحد آخر. دونك دابا نشوف كيفاش غادي نصوبو ديك الحافلة. فوالا بريسك نفس لا فيل سوف هاد ليموبل هذا درناه كبير. هنا عندي واحد خطأ صغير، خصو يتقاد هكذا. نقدرو ناخدو بشي لون آخر، وهذا نرجعو نشوف حول هذا يجي. انتبهوا معايا كاينه واحد المسألة أخرى، إلا بغيت نجيب هذا أو نرجع هذا هو آخر واحد، كنوريك على كونترول شيفت وكنوريك على فيرميتير ديال القوس. دونك كيرجع هو الاخر، الا بغيت نرجع هو الاول كنوريك على كونترول شيفت وكنوريك على شابو اللي كتستعمل في ليزاكسيون. دونك بحال دابا هذا نرجعو هو الاول. تمام، بهاد الطريقة كنقدر نخدم غابيدمون. واخا نشوفو دابا شنو باقي لينا. باقي لنا هاد ليموبل وهذا الحافلة نقدر ناخد الرسم ديالي نجيبو هنا هادي ونزوم هنايا ونخدم. إلا لاحظتو هاد الحافلة مناش كتكون، انتبهوا معايا، كتكون هاد الانترفاس لي هنا وهاد الانترفاس لي هنا وهاد الانترفاس لي هنا، يعني 3 ديال لي زانترفاس صافي. وهنا دي سامبول عاديين. واخا نبدا بالانترفاس الاولى هي هادي. شوفوا مثلا ناخدو هادي هي الانترفاس الاولى، ناخدها بنفس اللون. نمشيو للانترفاس الثانية، تابعوا معايا. فوالا ناخدها بنفس اللون، خليني هذا كامل نفس اللون. دابا ناخد الانترفاس الثالثة، ريكتونغيلير. فوالا نتابعو ونقاد. دونك انا صوبت الحافلة باش تبان ليا مزيان. ناخد هاد لابارتي ونرسم هنايا مثلا ريكتونغيلير وندير لي كونتور. فوالا وناخد عاوتاني نرسم واحد لو تخي هنايا، حيدير الكونتور ونديرو بالنوار، ونزومي باش نقادو مزيان. لو فوالا
هنايا شنو عندي هنا جوج ديال لي تخي تحت منهم دي ريكتونغولير، وهنا جوج لي ريكتونغولير عندهم الكونتور. دونك مسألة بسيطة، غنجي هنايا ناخد ريكتونغولير الأول واحد لو تخي، أنا نقدر نستعمل ألت ونديبليكيه. ياك هنايا نزومي ونخدم صاب ريكتونغولير هنا، قلنا يكون جري وعنده كونتور نوار، ندير ليه غير نديبليكيه، ولا بليتو نرسم بعدا، نرسم شنو كاين تحت منه. دونك هذا معندوش كونتور كاع، معندوش كونتور، نديرو نوار، نرسم واحد جوج لي ريكتونغولير. الأول الت نديبليكي واحد بلورانج وعندو كونتور بالنوار، والتاني جري عندو كونتور بالنوار. نحاول نقادو مزيان، فوالا نقدر ندير نجروبي، هنا نقدر ندير ألينيي، كونترول جي بور جروبي، ناخد لوجي سيليكسيون وندير ليهم الت ونديبليكيهم، فوالا. دابا نمشي شنو كاين عاوتاني عندي، دونك انا صاوبت هاد الانترفاس، نشوف هادي، دونك بقات لي غير هادي نحاول نفهم الاشكال اللي عندي شكل واحد نقدر نبقى نديبليكيه، عندي عاوتاني هنا الكري مع البيض، وهنا عندي هاد لابارتي هادي. دونك اول حاجه نقدر ناخد ريكتونغولير بالكري، نجيبو من هنايا، اولا نقدر هادي كامله، فوالا هادي كامله نرجع بالكري، تابعو معايا، دونك كامله رجعت بالكري. عاد باش ديك الساعه نقدر نبدا نرسم لي ريكتونغولير الاول، غادي يكون هاد الكري وعندو كونتور، غنجي غنديبليكيه، نحاول نصغر شويه، الت كونترول دي كونترول دي كونترول دي، تابعو معايا ونصيفطهم رابيدمون. يبقى لي هاد لي بارتي نقدر نصاوب واحد الريكتونغولير بالبيض ولا غير كونتور بالبيض، نعاود نديبليكيه، ولا مثلا ناخد غير هذا الت ونديبليكيه. شنو غادي ندير، نستعملو بحال هكذا، غندير لي كونتور بالبيض ولو فون نديرو فيد، نحاول نبينو مزيان، ندير ليه دوبل، نحاول كونترول زد نديبليكيه، كونترول دي كونترول دي كونترول دي، لو فوالا. بقى ليا نصاوب العجلات، نصاوب واحد السيركل، تابعو معايا، نديرها الفون ديالها الكري وكونتور نوار، فوالا. وسط منها واحد السيركل اخرى، اللي غنحيدو ليها كونتور نخليو لو فون، غنسيليكسيوني لي دو ونستعمل لالينيومون باش يجيو سونطري، فوالا. نقدر هادي الدائرة الوسطانية نكبرها واحد شوي،
نزومي دائما في هاد لي كا هادي، خصني نزومي باش نعرف راسي شنو ندير، باش نخدم خدمة قادة. دونك غنجروبيهم بجوج لي دو، ونديبليكي كلشي. جروبي، ندير الت ونديبليكي. دونك بهاد الطريقة نصوت الحافلة. يبقى لي هنا لابارتي ديال الباب، سي خصني نصوبها. لابارتي ديال الباب شنو فيها؟ فيها ريكتونغيلير بالكري و ريكتونغيلير بريسك نوار. دونك غنجي توجور بوتي دو سيليكسيون، تابعو معايا، نديرو هاد لابارتي عندها كونتور بالبيض، كونتور نديرو بالبيض، فوالا. لا بيبيت نفس الخدمة غنديروها، نديبليكي الت، نستعمل الت شيفت باش يهبط مقاد، ومن بعد نجليسي هنايا و لو فون، يعني الكري قريب النوار. دونك انا صوت بوبيس باش يبان لينا الشكل مزيان، كنوريك على الت شيفت اي، وهنا دابا يبان لينا الشكل. شوف شنو غادي يبقى لينا، يبقى لينا هادي، ويبقى لينا السما، يعني نقدروا نستعملوا واحد الشكل اللي هو مثلا ناخذ واحد ريكتونغيلير كوم سا، ونديروه في لاغيير بلان، ونعطيو هاد اللون هذا. وفوالا نوريك عاوتاني على كونترول شيفت اي، تنقادو شحال يجينا مع الشكل، كونترول شيفت اي باش يرجع لينا بيرسبكتيف، ونعاودو نكمل. دونك شنو غادي يبقى ليا؟ يبقى ليا الرسم هادي، نرسمها هنايا، نتابعو معايا. لا خصني نختار الانترفاس صحيحة، دونك خصني نرسم هنايا هادي غتكون هاد الفوقانية غتكون هي لتحت، وهادي هي اللي غادي تكون هنا. دونك نبدا بهادي نحيدها مثلا، نعطيها لورانج، نقدر نزيد مثلا اولا منخليهاش كاع تدرج الشكل، فوالا. ونختار نفس اللون، نختار دابا لتحت، ونصيب لابارتي الفوقانية. دونك هادي الانترفاس. غنشوف دابا شنو بقى ليا، غتبقى ليا بيان سيغ هاد لي بارتي هادو راه غادي تقطع الشكل، ملي غادي تقطع الشكل راه مغاديش يبقى يبان هاد الجناب هذا، يعني حنا غناخدو غير هاد لابارتي، اولا نصغرو ليسباس دو طرافاي، يعني على القدر اللي غادي نشوفو به الشكل. اوكي، نجي مثلا هادي راه هي هادي، نرسم هنايا، ناخد اللون
نحاول نجليسي. لو فوالا، نكليكي لا لتحت ونرسم السقف. وهذا من وراها رسم عاوتاني لي موبل اللي غيجي لورانج. بيرسي الت نشوف. دونك هذا هو الشكل فينال. غيتبقى ليا غير الشمس. نشوف كيفاش غادي نرسمها. هنايا نقدر نحيد من البيرسبكتيف كونترول شيفت اي، كونترول شيفت اي، نمشي لوتي سيركل، نرسم واحد السيركل هنايا، ناخد نفس اللون. وباش نرجعها بحال هادي نقدر نمشي لي زيفي، نشوف سبيسيال كونتور بروغريسيف. لو فوالا، هنا كنتحكمو في الغيو. دونك هذا هو، نجيبها قريبة هنايا، تابعو معايا. هذا هو الشكل أولا التصميم ديال التمرين اللي عطيتكم. كنتمنى أن الدرس يكون مفهوم، ونتلاقاو في الدرس الجاي.